لو كسلت اقول الاذكار او نسيتها او كده، فعلى الاقل بقى برضو اللي هو اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره، وبسم الله الذي لا يضر، اعوذ كلمات التامات من شر ما خلق، رضيت بالله ربا وحسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت رب العرش العظيم، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، آية الكرسي المعوذتين والاخلاص، والصلاه على النبي طبعا. اوكي سو المفروض اخد الحديد دلوقتي، ولكن عايزه اقول على حاجه. مشكله اكتشفتها، واكشلي هو ده السبب اللي مخليني اعمل الروتين ده، ان انا احاول اكتشف المشاكل والعيوب اللي فيا اللي انا بقدرش اتخطاها، وانتوا هتتخطوا الاصوات اللي برا دي، علشان انا سوفت كتير قوي ان انا اصور الفيديو ده، ولكن خلاص مفيش مفروض. انا عامله الروتين ده علشان احاول اكتشف المشاكل والعيوب اللي عندي واحلها، اشتغل عليها واحلها. اكتشفت مشكله، وهي ان انا اليوم اللي انا بنزل فيه من البيت برجع بيبقى بالنسبه لي اليوم كده خلص، مبقاش عندي حاجه تانية اقدر اعملها. يعني انا لو عندي امتحان او عندي امتحانين في يومين ورا بعض، انا نزلت امتحنت رجعت خلاص كده اليوم خلص، مع ان انا المفروض اقعد اذاكر علشان تاني يوم عندي امتحان، مش بقدر اقعد اذاكر، ودي حاجه طبعا غلط جدا، واصلا مفيش حد بيعيش كده، يعني مفيش حد عايش كده يعني. فدي حاجه منرفزاني مخلياني مش عارفه اكمل الروتين. الايام اللي بنزل فيها الكليه وبيبقى عندي فيها امتحانات وكده، معظم التاسكات مبقدرش اعملها. انا عارفه ان الفكره في ان الواحد يبقى consistent، ومش لازم البرفكشنزم وان انا اخلص كل التاسكات، بس انا فعلا فعلا ما بقدرش اخلص اي حاجه، فدي حاجه مضايقاني. واولى خطوات يعني حل المشاكل هي الاعتراف بالمشكله، فانا الحمد لله عرفت ان انا عندي مشكله واعترفت بالمشكله، بقى ان انا احلها، ولسه بحاول اكتشف احلها ازاي. بس كده اخد الحديد، ويبقى كده اليوم السادس خلص. اشوفكم بكره باذن الله. The way my mind falling away in my heart, I know you feel the same way you're with me. You know I'm all you need.